عليكم البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اليوم غنمشيو لواحد لا سورتي زوينه، غدينا ساميه جاسمين دوريون. ودابا حنايا ركبو في الكار، دابا 7:30. يلا هانتوما خليكم معايا. غنمشيو لواحد البلاصه، واحد الشاتو هو اللي غنمشيو ليه. يلا انتما خليكم معايا. غنمشيو لواحد لو شاتو، ابخي عاد غنمشيو لواحد البلاصه حتى هي فيها الواد وداكشي. يلا انتما خليكم معايا. جينا هنايا لو شاتو، ها هو يا شوف، فيه بزاف الناس هما. Bonjour, voilà. Aujourd'hui, on est le samedi samedi 8 وحلات لك 8 août. Voilà, la semaine dernière on organise une sortie au cité de Château Carcassonne avec le groupe de Jasmin d'Orion, le quartier Saint-Martin. C'est des habitants du quartier, c'est eux, ils ont l'idée d'organiser cette sortie. Voilà, avec des bénévoles et des personnes de l'association. Voilà, on va visiter tout à l'heure le château et on va prendre deux groupes, un à 10h30 et un à 10h45. Voilà, et après on va faire un pique-nique dans un grand lac pas loin de Carcassonne. D'accord, merci beaucoup. Je me pose. Reculez pas, reculez pas.
البلاصه اللي جينا ليها هنايا كانوا بكري تيتحاربوا فيها تيتدربوا ماشي تيتحاربوا فيها تيتدربوا فيها العساكريه هنايا بكري هادشي وما دابا مابقاش بقى داكشي اثار هاد البلايص اللي هما يا هكايا هما اللي كانوا تيتدربوا فيهم ها انتم هنايا هنايا كانوا تيتدربوا العساكريه جباد هذاك ديال لا كويزين هادشي Thank you.
دول لا تقول لي الكمبيوتر هذا واحد كتقول لي عام الخروجه الله يسلمك الله الله فكر يجي لك في الحراره شوف الساعه هذه تجي لي الفوق لا حتى الساعه هكا ما كاين حد لا كاين حد اخر والله إلا فحال في الصلاة كاينة بلاصة هاد النهار سلام البنات اللي عجبكم الفيديو تشاركوا في القناة باش يوصلكم الجديد بارطاجيو مع عائلاتكم أصحابكم يلا خليتكم على خير سلامة هذه بسلامة على تقوشان إن شاء الله دابا غنشوفو حتى هذا عندك ياك